السلام عليكم ومرحبا بكم معي في وصفة جديدة من وصفات مطبخ محمد. وصفة اليوم إن شاء الله راح نحضر مع بعض نوع من أنواع المعسلات اللي راح يكون مورق وراح يكون أيضا خفيف. طريقة التحضير راح تكون جد سهلة وأيضا طريقة التشكيل. يعني هذا النوع تقدروا تحضروه للبيت كما تقدروا أيضا تستعملوه كمشروع للمقاهي. نتمنى فقط الوصفة تاع اليوم راح تنال إعجابكم. أما فيما يخص المقادير راح نحتاج 750 غرام من الفرينة أو الدقيق الأبيض اللي هي 6 أكواب. عندنا أيضا 5 غرامات من الملح، 10 غرامات من الفانيلا، وراح نحتاج 20 غرام من السكر، 3 حبات من البيض، 75 غرام من الزيت، وراح نحتاج أيضا 200 غرام من خليط الماء والمزهر. نجوز الآن نشوفوا طريقة التحضير. راح نبدأ على بركة الله في طريقة التحضير. في الأول في إناء راح نحط الكمية تاع البيض، راح نضيف عليها كمية السكر اللي هي ملعقة، نضيف أيضا الفانيلا و5 غرامات من الملح، نضيف أيضا الكمية تاع خليط الماء والمزهر مع الكمية تاع الزيت، وراح نفتح كل هذه المكونات مع بعض. نغربل الآن الكمية تاع الفرينة، نعمل حفرة في الوسط ونقلب المزيج تاعنا، ونبدأ بسم الله نجمع في العجين. العجين اللي لازم تحصلوا عليه ما لازمش يكون طري بزاف وايضا ما يكونش متماسك. لاحظوا القوام تاع العجين اللي لازم تتحصلوا عليه، يعني القوام اللي راه عندي راه مناسب، لكن نتوما في البيت اذا كان حجم البيض كبير والعجينه كانت طريه ضيفوا لها رشه خفيفه من الفرينه، والعكس ايضا اذا كان البيض صغير والعجين كان متماسك ضيفوا له فقط القليل من الماء. وراح نبدا نعجن في العجين لمده ما بين 7 إلى 10 دقائق. نعاود نغطي على العجين وراح نخلوه جانبا يرتاح نصف ساعه. بالنسبه للطريقه اللي راح نورقوا بها العجين تاعنا راح نحتاج 500 غرام من مارغرين التوريق. نعاود نفتحها فقط باليد، يعني لاحظوا القوام تاعها كيف يكون يابس في الاول، لكن غير تبداو تخدموا فيها راح تطرى. يعني لاحظوا غير نلقاو القوام تاعها بدا يطرى، يعني ما تخلوش يطرى بزاف. هذاك الوقت راح نضيف عليها كميه من المايزينا. هنا عندي 75 غرام من المايزينا بالملعقه، عندنا 3 ملاعق يكونوا معمرين مليح هكذا. ونبدا ندخل في المايزينا مع المارغرين. غير نلقاو المايزينا تخلطت مع المارغرين نتوقفوا، يعني ما نعجنهاش. نحطوها مباشره في كيس بلاستيكي ونعاود نفتحها بالحلال وراح نخلوها جانبا. هنا العجينه راهو ارتاح، راح نعمل رشه من الفرينه في الاسفل ونبدا بسم الله نفتح في العجين على شكل مستطيل. راح نحط الكميه تاع المارغرين في الوسط ونعاود نغلق عليها. هكذا لازم نتاكد انه راني غلقت مليح على الزبده. نعاود نعمل رشه فرينه ونبدا بسم الله نفتح في العجين. يعني في هذه المرحله لازم تركزوا معايا جيدا في الطريقه اللي راح نطوي بها العجين. الان راح نبدا نطوي في العجين، راح نطويه في الاول على 2، يعني لاحظوا راني فتحته وراني طويت العجين على 2. نعاود نعمل رشه من الفرينه ونعاود نفتحه للمره الثانيه. الان راح نعاود نقلب العجين، يعني لاحظوا نرفعوه ونقلبوه فقط. من بعد راح ننزع كميه من العجين، يعني المنطقه اللي ما وصلش ليها الزبده ننزعوها. نعاود فقط نحطها في الوسط ونعاود نطوي العجين على 3.
نعاود نغطي على العجين ونخلوه جانبا يرتاح 15 دقيقة. هنا العجين تاعنا راه ارتاح، ونعاود نفتحو بنفس الطريقة. وبين الفترة والثانية دائما لازم نحرك العجين تاعنا في الأسفل باش نتأكد ماهوش لاصق. نعاود نطوي العجين تاعنا بنفس الطريقة على 2، ونعاود نفتح العجين. هذا القدر هكذا راهو كافي. راح نعاود الآن نطوي العجين تاعنا على 3 هكذا. يعني هذه المرحلة الأخيرة. نزيد أيضا نغطوه بكيس بلاستيكي، وراح نخلوه جانبا يرتاح نصف ساعة. بالنسبة للحشو راح نحتاج 200 غرام من اللوز أو الكاوكاو اللي يكون محمص خفيف، يعني ما تخلوش اللون تاعو يتغير. هنا عندي 2 كوب. راح نضيف عليهم أيضا 50 غرام من السكر اللي هي 2 ملاعق مع القليل من القرفة. نعاود نحركهم مع بعض ونضيف لهم أيضا كمية من المصهر. لاحظوا القوام اللي لازم تحصلوا عليه. الآن راح نزيد نعجنها لمدة دقيقتين. راح نعاود نفتح العجين لآخر مرة. في الأول راح نركز على العرض تاع العجين، لأنه حين نعملوا أشرطة العرض تاعها راح يكون ما بين 8 سنتيمتر إلى 9 سنتيمتر باه ما يكونش عندنا الزوائد تاع العجين. يعني العرض راح نستعملوا حوالي 3 أو 4 أشرطة، ونفتح العجين غير بالشوية فقط، ومرة على مرة نعاود ندوروه بهذا الشكل. هذا القدر هكذا راهو كافي. راح نبدأ ننزع في الأطراف في الأول، وراح نبدأ نقسم في العجين إلى أشرطة. العرض تاعهم يكون ما بين 8 سنتيمتر إلى 9 سنتيمتر. أنا راح نستعمل 8 ونصف. ونبدأ بسم الله نقسم في الأشرطة. يعني لاحظوا السمك تاع العجين كيف يكون، حوالي 6 ملم. الآن واش راح نعمل؟ راح نعاود نمسح كامل سطح العجين بكمية من السمن، وراح نحكم الحشو اللي نكونوا خدمناه على شكل حربوش ونحطوه في الوسط. من بعد راح نعاود نطوي العجين فقط على 2. هكذا نعاودو نضغطوا عليهم شوية فقط، ماشي بزاف. نعاود فقط ننزع لهم الزائد تاع الفرينة، ونعاود ندهنهم في الأعلى بكمية من السمن. وراح نعاود نقسم العجين تاعنا إلى قطع يكون الطول تاعهم 7 سنتيمتر، كما تقدروا أيضا تستعملوا 8 سنتيمتر. نبدأ نستف فيها مباشرة في الصينية بهذا الشكل، ونخلو مسافة قليلة فقط بين كل وحدة. راح نعاود لهم فقط مسحة خفيفة من السمن، وراح نخلي الصينية جانبا ترتاح نصف ساعة. بعد مرور نصف ساعة راح ندخلوها للفرن اللي يكون مسخن مسبقا على درجة حرارة 200 درجة. في الأول راح نخليها 20 دقيقة في 200 درجة. بعد مرور 20 دقيقة ننزل في درجة حرارة الفرن ل 180 درجة، ونزيد نخليها 25 دقيقة، يعني المجموع 45 دقيقة. هذاك الوقت واش راح نعمل؟ راح نزيد نقص ايضا في درجه حراره الفرن ل 160 درجه، ونخلو الحلوه تاعنا فقط تزيد تنشف حوالي 15 دقيقه. يعني هذه الحلوه راح تديكم في الفرن ما بين ساعه الى ساعه و10 دقائق.
بعد ما نخرجوها من الفرن راح نخلوها جانبا حوالي 20 دقيقة حتى تدفى، يعني ما تخلطوش فيها وهي سخونة هكذا. ونعاود نطمهم كامل مع بعض. يعني كي تبداو طيبوا في الحلوى تاعكم وتلقاو الكميه تاع المارغرين مع السمن يخرج من العجين، يعني هذاك الامر عادي، غير تبدا طيب تعاود تمتص كامل الكميه اللي خرجت. وغير نلقاو الحلوى تاعنا تفات، هذاك الوقت نبدا نعسل فيها بالحسل اللي يكون ابيض. بالنسبه لهذه الحسيله راح نخلي لكم ان شاء الله الرابط في صندوق الوصف، وراح يظهر لكم ايضا في الدائره البيضاء اعلى الفيديو. والكميه تاع الحسيله انتم تتحكموا فيها، اذا حبيتوا كميه كبيره او كميه تكون قليله. هنا رانا كملنا حضرنا الوصفة تاع نهار اليوم، وهذه هي النتيجة النهائية اللي رايحين تتحصلوا عليها. يعني شوفوا ما شاء الله البقلاوة أو المعسلات نتاعكم كيف راح تكون كامل مرقة من الأسفل ومن الأعلى. يعني لاحظوا ما شاء الله كيف راح تكون مرقة، وهذا دلالة على أنه راح تكون خفيفة وراح تكون أيضا مهوية لداخل. الآن بقات آخر مرحلة، راح نقسم وحدة أيضا وراح نشوفوا القوام كيف يكون. يعني شوفوا ما شاء الله الشكل تاعها كيف يكون عن قرب. بسم الله، شوفوا ما شاء الله القرمشة اللي تكون فيها. بسم الله ما شاء الله. يعني لاحظوا أيضا كيف تكون كامل مرقة الداخل. هذه هي النتيجة النهائية للوصفة تاع نهار اليوم. نتمنى إن شاء الله أنها تكون نالت إعجابكم، ونتمنى أيضا أنكم تجربوها. وإلى الملتقى في وصفة أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.